السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملو الكور نتاع الشيمياء على الموقع www.exomaroc.com. الحصة الفايتة شفنا كونستونت دو ايكيليبر كا بالنسبة لو، وشفنا الدرس اللي موراه شفنا اشنو الفرق ما بين الاسيد وما بين الباز حسب برونشيت وحسب ارهينيوس. سي بيان. الوغ في هاد البارتي هادي نشوفو اسيد كيتقسم لجوج حاجات، كيتقسم الاسيد فورت واسيد فيبل. سي سامبلومون الفرق ساهل، ها هو ان اسيد كي سو ديسوسياسيون كومبليتمون او توتالمون دو ان سوليسيون اكوز H2O، يعني هو الذي يتفكك كليا في الماء. سي سامبلومون اللي كيتفكك كليا في الماء كنقولوا له فورت. صافي. الوغ بحال هاد الاكزومبل اسيد كي كيتكتب اسيد حسب برونشيت وحسب ارهينيوس هو اللي كيعطينا البروتونات، يعني غادي يعطينا اش غادي يكون عندنا، خاصو يكون من الشروط الاساسيه ديال ارهينيوس وبرونشيت انه يكون في الاسيد يكون عندنا اش. سي بيان. بلس اش دوزو وهو الماء اللي غادي يتفكك في الماء. ياك اش كيعطينا؟ اش كاع كيتفكك كومبليتمون او توتالمون، يعني كليا يعني اش غادي يوقع؟ رياكسيون توتال، يعني رياكسيون توتال دون لو، يعني غادي يكون سهم واحد، رياكسيون توتال سهم واحد. هادشي راه فهمناه في البارتيات اللي فاتت، يعني غادي يعطينا سهم واحد وغادي يعطينا هنا ا موان اي بلس اش 3 بلس، يعني انه يعني انه في الماء، يعني انه تحل لنا في الماء. الوغ قلنا اللي كيعطينا البروتونات كنسميو اش اسيد، يعني حسب برونشيت وحسب ارهينيوس هذا كيتسمى اسيد. فوقاش كنقولوا فورت الا كان سهم واحد؟ اشنو كيعني سهم واحد؟ يعني انه يتفكك كليا في الماء، يعني انه كيتفكك كليا في الماء، يعني انه كيختفي، هاد المتفاعلات كيختفيو، ما كاش ما كيبقاش في المحلول في السوليسيون. الوغ اسيد فيبل وهو عكس اسيد فورت، يعني انه يتفكك كليا في اسيد فورت، يعني يتفكك جزئيا في اسيد فيبل. صافي. الوغ ا بلس اش دوزو، لانه هذا اسيد خاصو يكون عندنا اش. الوغ يتفكك جزئيا، حيت نقولوا يتفكك جزئيا يعني رياكسيون ايكيليبر او ليميتي، على حسب داكشي رياكسيون ايكيليبر او ليميتي دون لو. الوغ يعني انه غادي يكون عندنا جوج اسهم، حيت نقولوا رياكسيون ليميتي او رياكسيون ايكيليبر كنديروا جوج اسهم، يعني ان المتفاعل كيعطينا النواتج، والنواتج الى تجمعوا كيعطيونا نفس هما المتفاعل، يعني ما كيختفي حتى واحد فيهم. الوغ غادي يعطينا ا موان ايكيليبر زائد اش 3 او بلس ايكيليبر. سيري. هذا هو الفرق ما بين اسيد فورت واسيد فيبل. نفس الحاجه بالنسبه للباز فورت وباز فيبل. باز فورت هو حتى هو اللي كيكون هو الذي يتفكك كليا. الوغ ها هي se dissocier complètement ou totalement de un solution aqueuse H3 او بلس. يعني حيت نقولوا باز اشنو خاصو يكون عندنا؟ بي، كتبوها هنايا بي بلس اش دوزو هو اللي كيعطينا اش، و اش موان غنديرو سهم واحد لانه كلي غادي يعطينا بي اش بلس او اش اش او موان. قاعدة ارهينوس كيقول لك ان لا باز كيعطينا او اش او موان. صافي. يعني لا باز خاصو يعطينا اش او موان، قاعدة ارهينيوس. الوغ يعني ان هذا باز. فوقاش كنقولوا فورت الا كان عندنا سهم واحد، وفوقاش كنقولوا سهم واحد اذا كان عندنا انه وقع واحد تفكك كلي في الماء. الوغ بالنسبه للفيبل نفس الحاجه، عكس ديال فورت، يعني انه تفكك جزئيا، يعني كيتفكك جزئيا بي زائد اش دوزو حسب ارهينيوس. غادي يكون عندنا هنا جوج اسهم. علاش؟ لانه غادي يكون عندنا هنايا واحد رياكسيون ايكيليبر، يعني رياكسيون ليميتي دون لو، يعني بي اش بلس ايكيليبر بلس اش او موان حسب ارهينيوس، خاصها تكون او موان. الوغ دابا شفنا الفرق ما بين اسيد وفيبل. دابا كيفاش اننا حنا نقدروا نفرقوا ما بين
اسيد فورت واسيد فيبل. ونفس الحاجه بالنسبه للباز فورت وباز فيبل. عندنا بزاف الطرق، من بين هاد الطرق هذا هو الموصلات للتيار الكهربائي. الموصلات للتيار الكهربائي كتبوها هنايا 70 ديزيليكتروليت. ديزيكتروليت. الوغ سو سون دو زيكتروليك. اشنو غنديرو هنايا، اشنو غادي يوقع، نديرو تجربه باش تفهموا. الوغ غادي يكون عندنا هنا واحد المحلول. الوغ واحد المحلول هادي يكون عندنا هنا هاد المحلول هذا فورت. صافي فورت اسيد فورت، نديرو اسيد. صافي اسيد فورت. الوغ غادي يكون عندنا هنايا واحد جوج هادو بحال هكا. نشوف واش موصلات الكهرباء ولا لا. الوغ بالنسبه للاسيد وباز راه بجوج موصلات الكهرباء. كان باز فيبل باز راه بجوج موصلات الكهرباء. هي شكون اللي كيوصل بزاف، هذا هو اللي كاين المعنى ديالو. اسيد فورت هو اللي كيوصل التيار الكهربائي اكثر من اسيد فيبل. صافي كيكون عندنا هنا واحد البطاريه وكيكون عندنا واحد بحال قلتي واحد اللامبه هكا. الوغ هنا كتشعل بزاف، غنفهموا علاش كتشعل بزاف. وعندنا بالنسبه للاسيد فيبل ما كتشعلش بزاف. الوغ غنديرو لها بحال هكا اكزومبل هكا في ساعه. الوغ غنمحيو هذا هكا، غادي يكون عندنا بحال هكا هكا. غادي تشعل شويه، غتشعلنا شويه، هادي غتشعلنا بزاف. علاش غنفهمو غير بشويه علينا. الوغ اش كيوقع هنايا في اسيد فورت؟ يتفكك كليا. حيت كيتفكك كليا اش كيوقع؟ عدد الايونات كيوليو كثار في الماء. الوغ هذا هو الماء. صافي هذا هو عندنا الماء. الوغ هذا هو اش دوزو. الوغ هنايا كيوليو عندنا حيت كيتفكك كيولي اش حيت كيتفكك كليا كيعطينا الايونات كيكونوا كثار. الايونات عندنا كثار. صافي الوغ حيت كيتفكك كليا كيكونوا الايونات كثار في المحلول، كيكونوا الايونات كثار. وإلا كانوا الايونات كثار اشنو كيوقع؟ علاش اشنو كيوقع؟ كيتشعل الضوء. علاش؟ لان الايونات هي التي تنقل الشحنه من مكان الى اخر. صافي الايونات هي كتنقل لنا الشحنه من مكان لاخر. داكشي علاش كيتشعل بزاف الضوء صافي في البوله. الوغ هذه تجربه باش هذه غير تجربه باش كنعرفوا الفرق ما بين واحد اسيد فورت وواحد اسيد فيبل. كنديروا هذه التجربه كنشوفوا الا شعلات البوله بزاف راه اسيد فورت، الا شعلات شويه راه اسيد فيبل. علاش شعلات شويه اسيد فيبل؟ لانها كيوقع واحد دوسوسياسيون فيبلومون، يعني انه كيكون تفكك جزئي. صافي جزئي بارسيلمون. صافي يعني الا كان عندنا جزئي كيكون عندنا عدد الايونات قلال هنايا. يعني الا كان عدد الايونات قلال وكنعرفوا الايونات هما التي كتنقل لنا الشحنه من مكان الى اخر، يعني غادي تنقلها بشكل بطيء. يعني غادي يكون عندنا هنايا غادي تشعل شويه الضوء. هذه هي التجربه الاولى باش كنعرفوا الفرق ما بين اسيد فورت واسيد فيبل. كاين تجربه اخرى، حاجه اخرى، قياس بي اش. الوغ كنعرفوا بي اش اش كيكون محصور ما بين 0 و 14 هكا بي اش، وكيكون 7. صافي كنقولوا ان اللي كاينه ما بين 7 و 14 كنا كنقولوا عليها انها باز باز، واللي ما بين 0 و 7 كنقولوا عليها اسيد. فوقاش كنقولوا اسيد باز اسيد فورت؟ صافي كل ما اقترب هذا الاسيد هذا اقترب للبي اش كنقولوا له اسيد باز. صافي كل ما اقترب هنا كل ما اقترب لسبعة كيتسمى عفوا فورت. باز فورت. صافي وكل ما اقترب هذا للسبعة لهذا الجهة كيتسمى اسيد فورت. واللي بعد كيتسمى باز فيبل واسيد فيبل. صافي هذه تجربه ثانيه باش كنعرفوا بي اش، باش كنعرفوا واش كل ما اقترب للنصف هنايا كنعرفوا انها فورت. صافي الوغ تجربه اخرى وهي الكواشف الملونه. كواشف هادشي قرينا في الباك. الكواشف كنا كنديروا كاشف ملون. الوغ الا عطانا بحال اكزومبل اصفر ولا احمر، الا كان لون قوي احمر قوي مغلوق بزاف كنقولوا انه فورت، واذا كان ضعيف
ضعيف كنا كنقولوا انه فيبل. الوغ هادو هما من التجارب اللي كنديروا باش نعرفوا الفرق ما بين اسيد فورت اسيد فيبل. نتمنى انكم فهمتوا الفرق ما بين اسيد فورت اسيد فيبل باز فورت باز فيبل. الوغ نشوفوا الحاله الثانيه. الوغ نشوفوا البارتي الثانيه في الكور. الوغ في هذه البارتي هذه غادي نشوفوا لا كونستانت دو ايكيليبر. اون جينيرال لا كونستانت دو ايكيليبر كتكتب على هذا الشكل راه شرحناها. الوغ كيكون عندنا واحد المتفاعل ا بلس بي كيعطينا واحد النواتج سي بلس دي. هادو هما لو كونفيسيون ستوكيومتريك ا بي سي دي صغيره. الوغ كيكونوا ابارطونون ا ار، يعني انه نومبر غير كينتميو لواحد النومبر غير بحال قلتي 5 6 7 هما ارقام. الوغ هادو هما لا كونفيسيون ستوكيومتريك اللي كيكونوا الاس هنايا بالنسبه لا كونستانت دي ايكيليبر اون جينيرال. دابا نشوفوا لو كونستانت بالنسبه للاسيد وبالنسبه للباز. الوغ اشنو قلنا في الكونستانت دي ايكيليبر؟ قلنا انها كتكون غير الا كان رياكسيون ليميتي، يعني انه رياكسيون ايكيليبر الا كان عندنا جوج اسهم. اما الا كان رياكسيون توتال امبوسيبل انك تحسب الكونستانت دو ايكيليبر. علاش؟ لانه في رياكسيون توتال واحد في هادو او بي كيمشي كيختفي، يعني انه كيساوي صفر. يعني هذا عطينا صفر في ا ولا في بي تعطينا صفر، يعني لتحت صفر، يعني ان نومبر على صفر امبوسيبل في الماط. ما كاينش عندنا شي حاجه سميتها 5 على صفر، هذه ما كايناش في الماط صافي. الوغ لذلك ما كيكونش عندنا واحد الحاجه اللي كتسمى لو كونستانت دو ايكيليبر بالنسبه للرياكسيون توتال. حيت كنقولوا رياكسيون توتال كنقولوا اسيد فورت وباز فورت. اسيد فورت وباز فورت كيكونوا رياكسيون توتال، يعني ان هذا الشيء اللي نحسبوا كنحيدوا علينا ما يسمى برياكسيون فيبل وباز فيبل وباز فورت، عفوا رياكسيون فورت وباز فورت. الوغ دابا حنا نخدموا غير في اسيد فيبل وباز فيبل صافي، يعني انه غادي يكون رياكسيون ليميتي صافي، رياكسيون ايكيليبر. الوغ غنشوفوا دابا الكونستانت ديالنا الاولى. الوغ لو كونستانت اللي كتكون في الاسيد كنسميوها كا ا. من جات من اسيد، من كلمه اسيد، الحرف الاول من من اسيد. والكونستانت دو ايكيليبر بالنسبه للباز كنرمزوا لها ببي. منين جات بي بالنسبه لكلمه باز كتبدا ببي، داكشي علاش داروا كا بي وكا ا. كا ا شنو كتساوي لنا بالنسبه للاسيد؟ بالنسبه للاسيد بلس اش دوزو اشنو كيعطينا؟ كيعطينا اش 3 بلس هادشي قلنا بلس واحد الباز صافي. الوغ هذا اش كنديرو التركيز ديال اش 3 او بلس بلس الباز، التركيز ديال كونسونطراسيون ديال لا باز مقسوم على كونسونطراسيون ديال اسيد فوا اش دوزو كنقول له كيساوي 1. قلنا ان السوليد وليكيد اش دوزو كنديروا انه كيساوي 1 صافي. غير بالنسبه للغاز هما اللي كنحطوا لو كونسونطراسيون ديالهم. الوغ بالنسبه للحاله الاخرى كما كتشوفوا عندنا اش او موان التركيز ديالو كونسونطراسيون ديالو، والاسيد حتى هو التركيز ديالو مقسومه على الباز اش دوزو كيساوي لنا 1. الا كان عندنا هنا شي كوفيسيون ستيكومتري كنديروهم هنا في الاس صافي. الا كان عندنا هنا جوج ولا ثلاثه كنحطوها هنا وهنا ونحطوها هنا على حساب لو كونفيسيون ستيكومتري اللي غادي يكونوا عندنا بالنسبه في شي اكزرسيس ولا شي حاجه. الوغ نسينا واحد الحاجه بي كا ا. الوغ بي كا ا بي كا ا شحال كتساوي لنا بي كا ا؟ بي كا ا كتساوي لنا بالنسبه لهذا بي كا ا ديال هذا كيساوي ناقص لوغ ديال بيك ديال كا، عفوا ديال كا ا سي بيان. و بي كا بي بي كا بي حتى هذا كنحتاجوه بزاف، هذا بي كا ا و بي كا بي. بي كا ا و بي كا بي كتساوي ناقص لوغ ديال كا بي. الوغ بهاد بي كا ا و بي كا بي نقدروا نعرفوا واش اسيد واش باز فورت ولا اسيد فورت. نقدروا نعرفوهم باش نعرفوهم بقياس بي كا ا. نحطوا داك السلم ديال بي كا ا. الوغ بي كا ا نديرو له بحال هكا، وهذا بي كا ا بي كا ا بالنسبه لبي كا ا. الوغ نقدروا نعرفوا واش باز فيبل ولا اسيد فورت، بي كا ا ولا بي كا بي على حساب اشنو عندنا. الوغ عندنا هنا 14 وهنا 0. الوغ الا كان هاد بي كا كاينه هنايا، كاينه في هاد البارتي هادي، اش كتسمى باز فورت صافي. وإلا كان تحت الصفر كيتسمى
اسيد فور ساهل. الوغ هذا باش كيصلح البي كا ا. الوغ نكملوا الكور ديالنا. الوغ عندنا لو كونستانت دو سوسياسيون دو لو. هذه هي البرودوي ايونيك ديال لو. راه فهمناها كا او. اش قلنا كا او شحال قلنا كتساوي؟ يعني انها كتساوي اشنو درنا في داك الفيديو الفايت اللي قبل هذا. اشنو قلنا ان كا او كتساوي لنا وبرهنا عليها اش 3 او بلس التركيز ديال الكونسنتراسيون ديال اش 3 او بلس فوا اش او موان. هادشي راه برهنا عليه سي بيان. وقلنا انها كتساوي 10 أس ناقص 4 ناقص 14 في درجة الحرارة اللي كتكون كتساوي لنا 25 دوغري سيلسيوس. سي بيان. هادي راه سيلسيوس هكا 25 دوغري سيلسيوس. الوغ كا او اش كتساوي لنا؟ العلاقة ما بين كا ا و كا بي ان كا او كتساوي لنا كا ا في كا بي. كي داير القوا سي سامبل. اشنو جاو قالك كا ا شنو كتساوي لنا؟ شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا باز نرمزو لها بي هكا بي ا باز فوا اش 3 او بلس ياك مقسومة على اش؟ مقسومة على الاسيد. صافي. اشنو جا دار؟ كا ا كتساوي لنا هادي نضربوها فاش؟ في اش او موان ونقسموه على اش او موان. التركيز ديال اش او موان. اش او موان على اش او موان كيساوي في اي نمبر كيبقى هو. يعني ما وقع لنا والو في هاد المعادله بحال ضربناها في واحد. الوغ الا جينا نشوفوا هذا نديروها باللون هكا احمر. الوغ الا جينا نشوفوا هذا شحال كيساوي لنا. هاد البرودوي هذا اش كيساوي لنا؟ اش 3 او بلس او اش موان كيساوي لنا كا او اللي قلنا هنايا كا او. واش كيساوي لنا هذا البرودوي الاخر هذا اللي بالخضر بي ا وهو الباز فوا اش او موان على اسيد. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا واحد على كا بي. علاش؟ لانه المقلوب ديال هذا. ها انت ها باز ها هو باز ها هو اسيد ها هو اش ها اسيد وهو هذا اش او موان. فهمتي المقلوب ديالو؟ هذا المقلوب ديالو. صافي. وعندنا فوا اش فوا هذا شكون هذا كا او يعني كيساوي لنا كا ا هنا. يعني ان كا ا كتبوها مزيان. يعني ان كا ا يعني ان استنتجنا ان كا ا كتساوي لنا كا او اللي بالاحمر كا او مقسومه على شحال؟ على هذا هو المقلوب ديال هذاك هو كا بي. سي بيان. شحال كيساوي لنا هنايا كا او؟ شحال كيساوي الا درنا هذا في هذا؟ يعطينا كا ا فوا كا بي. سي تري بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتمنى لكم فهمتوا هذه البارتي سي سامبل سهله بزاف. الوغ نتلاقاو في التكميله ديال الكور نتاع الشيمي على الموقع www.exomaroc.com.